بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى الملة الحنيفية ونحلنا منه ميا قوله تعالى ولقد كرمنا بني آدم الطهوصات سنية وعلنا من الطاحل وخصوص قوله تعالى كنت خير أمة أخرجت للناس صائحة هنية وشرفنا بحبيبه المصطفى من الجبلة البشرية محمد المبعوث بالدين الحق مؤيد بالآيات الظاهرات الخلية وسبحان من شيد أركان دينه بنبي أصحابه الذين وصفهم بقوله تعالى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فازره فاستوى على سوقه يهجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وهدى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وفضل من أصحاب المجاهدين وذلك قوله تعالى وفضل الله مجاهدين على القاهدين أجرا عظيما درجات منهم ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما وفضل منهم الشهداء البدريين الذين وبلوا لله ولرسول نفوسهم زكية وشرفهم وجعل في القراءة أسمائهم وتوسل بهم فواهد جلية رضي الله عنهم ونفعنا بهم في الدارين ببركتهم العلية صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائه رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائه رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائه صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية على لله الحمد في كل لحظة على ما هدانا ملة خير الملة وكرمنا فضلا علينا بأحمد نبي الهدى ماهر رضا ووصيتي رسول ذهل الكفار للحق فالأولى كفروه اهتدوا والفوز نالوا بجملتي ومن منعوا منه فأوردوا وأهلكوا بأنواع تعذيب وأصناف نقمتي وأيده بالمعجزات وبالأولى هم سيدوا دين الإله بنصرته وجادوا بأموال وباعوا نفوسه لدين الهدى في كل موت وصبته وشرف منهم أهل بدر إلهنا بأنواع آلاه وأهل مزيته وفي مدحهم جاه الكتاب وسنة كفاه له نص الكتاب وسنته وصلى على الهادي وآله وصحبه صلاة مع تسليم رب البرية قال الله سبحانه وتعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين قال علماء السير رحمهم الله أن شهداء بدر لم يقتلوا منه إلا بضعة عشر بل واقون مهجورون مثلهم وكانوا كلهم مصداق هذه الآيات شريفة بالأحاديث واضحة والهجج القاطعة وأما هدادهم وثلاثة عشر أو 14 أو 15 و300 أو 363 على أقبال وأما مناكبهم وقصيرة ونورد نبذة منها ورجاها أن ينزل الله علينا من بركاتهم
وأن يصب علينا ينابيع من نفحاتهم فمنها ما رمى بعضهم أنه حج إلى بيت الله الحرام فكتب أسماء أهل بدر في قرطاس وجعله في أسقفة الباب فجاءت اللصوص إلى بيته ليأخذوا ما فيه فلما صعدوا إلى سطحه سمعوا حديثا وقد كانت السلاح فرجعوا وكتبوا ليلة ثانية وثالثة وسمعوا ذلك فتحجبوا وانكفوا حتى جاء رجل من الحج وجاء رئيس اللصوص وقال له سألتك بالله أن كنت تخبرني ما صنعت في بيتك من التحفظات كان ما صنعت في بيتي شيئا غير أني كتبت قوله تعالى ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وكتبت أسماء أهل بدر فهذا ما جعلت في داري وقال للسوق ذلك والحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رضاه ربي عن ساداتنا الكبرى من شهداء أرض البدرها دارا للثرى كنت ذو فضل وإحسان ومكرمة شياد ملة المختار من مولرا شموس دين الهدى بذور ملتنا يا حبذا القومها كما له النظرا هم سجاه القلب في حرب ومهركة وهم ذو هتف آلى الكفار والأمراء بانت لديه الرقا بالكفر واضطربت لصولة منهم الأبطال بالبصرى واصل هنينا واصل بدرا واصل وهدا أنباها تهذيبهم والهتف كيف جرى هم الرجال بالا هم الجبال بالا فالدهر في همتي والسادة كبرى أقدم بهم تمت فضاهلهم وهم آلاههم بالحلق دون ميرا ونسأل الله هلا كالأنام بهم وسيد المصطفى أن يقضي الوطرا وأن ينجي من كل البلاء ومن العفات في الدين ودنيا ومن السكرى ثم الصلاة على هذا النبي وآله والصحابة ما بدر السماء السرى. وحكي عن زيد بن عقيل رحمه الله تعالى أنه قال انقطعت طريقهم بأرض وعرب في واحد السنين من سباح الواربة واللصوص فما يخط أحد من هذه إلا هلك ولو كان في عدد كثير. وبينما نحن جلوس في بعض أيام إذ أقبل رجل منها معه تجارة عظيمة وليس معه أحد غير عبده وهو يحدق شفتيه كالذي يتلو بعض أسمائه فكلكيناه وقلنا إن لهذا رجل لشحنا عظيما ونظرنا خلفه فلن نرى غير عبده فقال له والدي سبحان الله كيف سلمت بتجارتي وأنت وحدك وهذه الطريق مقطوعة منذ سنين من اللصوص والسباح وقال ذهلت هذه الطريقة بجيش دخل به رسول الله صلى الله عليه وسلم فلقي به أعداءه ونصره الله به فقال له والدي أي جيش أدركت من الصحابة قال أدركت أهل بدر رضي الله عنه وجعلتهم معي في هذه الطريق معروفة فما كنت أخاف للسن فلا صبحا فقال له والدي سألتك بالله أن تكشف لي عن قصتك فقال له اعلم رحمك الله إني قلت كبير قوم لصوص نقطعه طريقا ولا تمر بنا قافلة إلا نهيناها ولا تجارة إلا هديناها وبينما نحن جلوس في الليل من الليالي إذ جاءت جواسيسنا
وأخبرونا أن فلانا تاجرا خرج بتجارة عظيمة وما معه إلا 15 رجلا، فلما سمعنا ذلك حملنا عليهم فقتلنا من أصحابه 10 رجال، ثم أقبل علينا التاجر فقال يا هؤلاء ما حاجتكم وما تريدون؟ فقلنا نريد أن نأخذ هذه تجارتي فأنزل من بقي معك من أصحابك. قال فكيف تكثرون علي وهي أهل بدر؟ فقلنا نحن لا نعرف أهل بدر. فقال الله أكبر ثم هذا يتلو في أسماء لا نعرفها، فعهدنا رهبه عند تلاوتها وانهزمنا وهرجت علينا ريح شديدة وسمعنا دقة وقلقهة السلاح واستباق الرماح وقاهلا يقول استقبلوا أهل بدر بصبر جميل. فنظرت للرجال أي رجال الحقبان على هيول تسبق الريح فاهتعته بنا، فلما آينت ذلك وادرت إلى صاحب التجارة فقلت أنا بالله وبك. فقالت إلى الله عن هذه الفعال، فتبت على يديه وقد قتل من أصحابه هدة من قتل من أصحابه. ثم أني لما أردت الانصراف عنه سألته أن علمني أسماء أهل بدر فعلمنيها، فمنذ عرفتها لم أهتج لا فارت أحد من حلك في البد ولا في البحر وبها جئت من هذه الطريق وما رأيتني، فكل من أوعاني من لس وأوصبه الطريق فلله الحمد. يا ربي صلي على النبي محمد منذ هلاهك من جهنم في عدي، نفات رب العرش حقا تكثر في موضعه الأسماء البدر تذكر، بركاتهم وهتاهم وسماهته تترى منهته تضيه وتظهر، أسماؤهم خوف البار وسلامته من كل ضاحية ومما يطير، كم منها بارك هذا وأجاهب من هند ذكرهم تصدر، ولأنغى ما لا تلهاه لا كرامته ومناكب الله لا تحصر. يا ذاكر أسمائهم وصنائهم وزكم بخيرات ونعم تحزروا، يا حاضرون تبسلوا وتشفهوا بهولائهم في كل شيء تظفروا، يا رب يا رحمننا نتوسل بالمصطفى وبجاهه نستنصر، أوصي لنشكر نعمة أنتها فضلا علينا أنت رب أكبر، وبذل البيز وزد علما ووفقنا على عمل ولا تسفل بحيرك تهجر، وغفر جميع مواضرة ومليمة وعن جميع مقاصد يستهضر. صلى الإله على النبي وآله ما دار مدي هو بدرا يظهر. قال شيخ بن زيد العسقلاني رحمه الله إنه سير ابن عمي لي في بلاد المشركين فطلب الروم في فداحه مالا كثيرا فلن نتكئه، وأرسلنا إليه أسماء أهل بدر رضي الله عنه في قرطاس وأوصيناه بفضلهما وتوسل بهم فأطلقه الله من عيد فداهم. فلما قدم علينا سألناه عن ذلك قال لما وصلت إلي تلك البركة التي فيها أسمعه فعلت فيها كما أوصيتني واستشاموني فصاروا يتبايعونني فكان كل من استراني مصيبة
ونكست في ثمن حتى وعوني بصبحة دنانير فما مضى على من اشتراني بذلك إلا 3 أيام حتى أصيب وأحلمي مصيبة فحد يؤدبني بأنباه العذاب ويقول لي أنت ساحر وأنا لا أبيهك الصليب فما لبس إلا قليلا حتى رمعته ضابته فمشت وجهه ومات من حينه وحدني ابنه يؤدبني بأنباه العذاب واشتهر بدي بين الناس فقالوا له أهرج هذا فأبى إلا قتلي فما مضى إلا 3 أيام حتى جاءه خبر أن سفينة الملك قد ضاعت وكان فيها ابنه ومال كثير فلما بلغ ذلك الخبر إلى روم أتوا الملك وحضره بجميع ما كان من شأنه وقالوا له متى مكث هذا المسلم في أرضنا هلكنا ونحن لا نشك أنه من أولاد الأنبياء فأرسل إلي الملك وتلكني وأعطاني 100 دينار وجهزني إلى البلاد فهذا سبب خلاصي من الأسر خلصنا الله بهم من نسل الذنوب والخطايا مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي نسيم تهية المولى العالي على أصحاب طه الأبطاهي خصوصا أهل بدر من كرام خيار من ذوي الفضل الجلي هم الأبرار أهلامه ذات نفوسهم فدوها للنبي فسبحان الإله وقد يراهم وأولاهم در المجد السامي أوهزا فضلا ذاك مالي بصحبة حاتم الرسل الوحي رسول الله أزوات وأعلو ببدر كلمة الله العالي صراط شهداء أهل البيد خلعة مع الإكرام حافي وكم فرج تجيه إذا تباسل بهم والفتوح في حال سني بهم نرجو إله لكشف الوجه ونيل مطالب القلب الشجي صلاة الله دائمة تفوه على طه نبي الحاشمي وآله وصحابة ما توصل بأهل البديل ذو في الجلي وذكر شيخ الدراني رحمه الله أنه سمع من مشايخ الحديث أن الله استجاب عند ذكر أسماء أهل البديل وقال مدرته وقال غيره إن كثيرا من الأولياء لم توصل له البداية إلا بقراءة أسمائهم وتوصل به فنسأل الله سبحانه وتعالى نبينا وسيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وعبد الرحمن وسعد وسعيد وأبي هريرة رضي الله عنه والأحنس رضي الله عنه وأرقم رضي الله عنه وأنس رضي الله عنه ياسر رضي الله عنه ونيس رضي الله عنه ياسر رضي الله عنه رضي الله عنه رضي الله عنه أصحاب رضي الله عنه وأوس رضي الله عنه وأوس رضي الله عنه هلال رضي الله عنه وجيل رضي الله عنه وحاس رضي الله عنه وسوسة رضي الله عنه والوراء رضي الله عنه وسيد رضي الله عنه وبسر رضي الله عنه التميم رضي الله عنه التميم رضي الله عنه التميم رضي الله عنه سكف رضي الله عنه صحلوة رضي الله عنه صابت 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 رضي الله عنه وصحلوة رضي الله عنه صحلوة رضي الله عنه جبير رضي الله عنه جابر رضي الله عنه جبير رضي الله عنه جابر رضي الله عنه جبار رضي الله عنه وجابر رضي الله عنه جهوى حمزة رضي الله عنه وهاتي رضي الله عنه هاتي رضي الله عنه والحسين رضي الله عنه والحارث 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 رضي الله عنه وهويرث رضي الله عنه والحباب رضي الله عنه وحبيب رضي الله عنه وهرام
عليهم رضاهم والهتايا ورحمة والنعم وآلاهم من الحق تصره. وبحالة رضي الله عنه والحباب رضي الله عنه وهباب رضي الله عنه وهنس رضي الله عنه رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وهبات رضي الله عنه وذات رضي الله عنه وراس رضي الله عنه حارث رضي الله عنه وهلاد رضي الله عنه وهلاد رضي الله عنه وهلاد رضي الله عنه وهلاد رضي الله عنه وهليد رضي الله عنه وحارث رضي الله عنه وخليفة رضي الله عنه وبيت رضي الله عنه قد اسماعيل رضي الله عنه وتقبانا رضي الله عنه وربيعة رضي الله عنه وردفي رضي الله عنه ورفاعة رضي الله عنه ورافع رضي الله عنه رافع رضي الله عنه رافع رضي الله عنه رافع رضي الله عنه رافع رضي الله عنه رفاعة رضي الله عنه رفاعة رضي الله عنه رفاعة رضي الله عنه رفاعة رضي الله عنه ورفاعة رضي الله عنه وراشد رضي الله عنه وربيه رضي الله عنه وهيلة رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزياد رضي الله عنهم وزياد رضي الله عنه زياد رضي الله عنه زيد رضي الله عنه زيد رضي الله عنه زيد رضي الله عنه صاحب رضي الله عنه صاحب رضي الله عنه سورة رضي الله عنه وسنان رضي الله عنه سهيل رضي الله عنه صهيبة رضي الله عنه صهد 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 رضي الله عنه وسلمة رضي الله عنه سلمة رضي الله عنه سالم رضي الله عنه وسهل رضي الله عنه سهل رضي الله عنه سهل رضي الله عنه سهل رضي الله عنه سهيل رضي الله عنه وسهيل رضي الله عنه سهل رضي الله عنه سهل رضي الله عنه وسهل رضي الله عنه وسهد رضي الله عنه وسهد رضي الله عنه وسمعة رضي الله عنه وسفيان رضي الله عنه وسراقة رضي الله عنه وسراقة رضي الله عنه وسليم رضي الله عنه وسليم رضي الله عنه وسليم رضي الله عنه سليت رضي الله عنه سنان رضي الله عنه سباد رضي الله عنه وسباد رضي الله عنه سباد رضي الله عنه سجاي رضي الله عنه شماس رضي الله عنه شريك رضي الله عنه وصفوان رضي الله عنه صحاب رضي الله عنه سبيه رضي الله عنه سيفي رضي الله عنه وضحاك رضي الله عنه وضحاك رضي الله عنه وزمرة رضي الله عنه وثليب رضي الله عنه وطفيل رضي الله عنه وطفيل رضي الله عنه وطفيل رضي الله عنه عليهم سناهم وحناهم وعزة ونور وأضباهم تضيه وسلمه وبعاقل رضي الله عنه وهبيدة رضي الله عنه وهمير رضي الله عنه وهمير رضي الله عنه وهمير رضي الله عنه وعبد الله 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 رضي الله عنه وهياس رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعقبة رضي الله عنه وعقبة رضي الله عنه وقاشة رضي الله عنه وعامر رضي الله عنه وعامر رضي الله عنه وحامر رضي الله عنه وحمار رضي الله عنه وحمد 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 رضي الله عنه وحامر رضي الله عنه ومارة رضي الله عنه وهويم رضي الله عنه وهبات رضي الله عنه وهويد رضي الله عنه وهويد رضي الله عنه وهويد رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه الرحمن رضي الله عنه عبد الله رضي الله عنه وعبد الله رضي الله عنه وعبد الله رضي الله عنه وعبد الله رضي الله عنه وحاسم رضي الله عنه وحاسم رضي الله عنه وحاسم رضي الله عنه وهوفر رضي الله عنه وهمير رضي الله عنه وهمير رضي الله عنه وهمير رضي الله عنه ومارة رضي الله عنه وعبيد رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه ربه رضي الله عنه وعبدس رضي الله عنه وعبد الله رضي الله عنه وعبد الله رضي الله عنه وحمد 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 رضي الله عنه وحامد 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 رضي الله عنه وحاهد رضي الله عنه وحاسم رضي الله عنه وحسيمة رضي الله عنه وصيمة رضي الله عنه وأبس رضي الله عنه وهباد رضي الله عنه وبادة رضي الله عنه وعبد الله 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 رضي الله عنه الإجلاني رضي الله عنه وإتبان رضي الله عنه وعتبة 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 رضي الله عنه وهدي رضي الله عنه وعطية رضي الله عنه عليهم سرور والفهار وطوفة وجود وإحسان تسيد وترفع بحنان رضي الله عنه والفاقي رضي الله عنه والفروة رضي الله عنه وقدامة رضي الله عنه وقطاعة رضي الله عنه وقطوة رضي الله عنه وقيس رضي الله عنه وقيس رضي الله عنه وقيس رضي الله عنه وقاف رضي الله عنه وقاف رضي الله عنه علي بن رضي الله عنه ومهدى رضي الله عنه ومالك رضي الله عنه ومالك رضي الله عنه ومدلاج رضي الله عنه ومعصد رضي الله عنه والمقطع رضي الله عنه مفتح رضي الله عنه ومسعود رضي الله عنه ومحدث رضي الله عنه ومحتب رضي الله عنه ومحيى رضي الله عنه ومسير رضي الله عنه
محمد رضي الله عنه والمنذر رضي الله عنه والمنذر رضي الله عنه ومالك رضي الله عنه ومالك رضي الله عنه ومهن رضي الله عنه ومحطي رضي الله عنه ومسعود رضي الله عنه ومحبد رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه وعاد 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 رضي الله عنه ومالك رضي الله عنه ومالك رضي الله عنه ومالك رضي الله عنه ومالك رضي الله عنه ومسعود رضي الله عنه ومسعود رضي الله عنه ومسعود رضي الله عنه ومسعود رضي الله عنه والمجدد رضي الله عنه ومحبد رضي الله عنه ومحبد رضي الله عنه ومحقل رضي الله عنه والمنذر رضي الله عنه مهرد رضي الله عنه وليل رضي الله عنه ونعمان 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 رضي الله عنه ونوفل رضي الله عنهم عليهم تحيات وفوز ومنة وفضل وإكرام تهفوا وتستووا واكد رضي الله عنه وهب رضي الله عنه وهب رضي الله عنه وديهة رضي الله عنه وذكر رضي الله عنه وهاني رضي الله عنه وهبيل رضي الله عنه وهلال رضي الله عنه ويزيد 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 رضي الله عنه وأبي سنان رضي الله عنه وأبي مرثد رضي الله عنه وأبي مشي رضي الله عنه وأبي كبشة رضي الله عنه وأبي سلمة رضي الله عنه أبي زبرة رضي الله عنه وأبي حذيفة رضي الله عنه وأبي حكيل رضي الله عنه وأبي هيثم رضي الله عنه وأبي مليل رضي الله عنه وأبي لبابة رضي الله عنه وأبي هنة رضي الله عنه وأبي حبة رضي الله عنه وأبي ضياء رضي الله عنه وأبي الشيء رضي الله عنه وأبي دجانة رضي الله عنه وأبي طلحة رضي الله عنه وأبي الهبر رضي الله عنه وأبي أيوب رضي الله عنه وأبي أبي رضي الله عنه وأبي قيس رضي الله عنه وأبي هلال رضي الله عنه وأبي حارثة رضي الله عنه وأبي ثرمة رضي الله عنه وأبي هزيمة رضي الله عنه وأبي قتادة رضي الله عنه وأبي داود رضي الله عنه وأبي سليت رضي الله عنه وأبي حسن رضي الله عنه وأبي اليسر رضي الله عنه وأبي مسعود رضي الله عنه عليهم السلام والهدايا وحجة بلاه مدى ما شمس تجري وتطلع وبصاحب الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عنه أن تحفظنا من جميع البلايا والسرور وأن تورثنا بقضاء حاجاتنا الفرح والسرور أن تجعلنا من عبادك الصالحين يوم القضاء والنشور وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكره الذاكرون وعفر عن ذكره الغافلون صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدير يا الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن همة بأهل البدير يا الله إلهي ننجنا واكشف جميع أذية وسر مقاعد الهدى والكفر بأهل البدير يا الله إلهي ننفس الكربة عن الحاسين والحتبة وكل بلية وببا بأهل البدير يا الله فكم من همية حصلت وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدير يا الله وكم أغنيت ذو الحسر وكم موليت ذا الفقر وكم آفيت ذا البسر بأهل البدير يا الله لقد ضاقت على القلب جميع الأرض مهربي وأنج من الولا صهبي بأهل البدير يا الله أتينا طالبي رفدي وجل الخير والشهد فوسه منهة الأيدي بأهل البدير يا الله فلا تردوا مع الهيبة ولجعلنا على طيبة حياة الهز والهيبة بأهل البدير يا الله وإن تردوا فمن نعتي لنيل جميع حاجاتي يا جعل الملمات بأهل البدير يا الله لا يغفر أكرمنا بنيل مطالب منا ودفه مصاهتي حنا بأهل البدير يا الله
إلهي أنت ذو اللطف وذو الفضل وذو هتف وكم من قربة تنفي بأهل البدير يا الله وصل على النبي البد إلى حد ولا حسر وعلي صادة هد وأهل البدير يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والوليات وتسلمنا بها من جميع الأسقام والآفات تطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك أهل الدرجات وتولينا بها الصحيات من جميع الخيرات في الحياة وهذا الممات اللهم إنا نتصل إليك باسمك العظيم بجاه نبيك الكريم بشهداء البدريين الصاحب الصحابة أجمعين أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام أن تدفع عنا وإحنا أهل بلدنا وبيتنا هذا السم الناكح والضحى القامي والبواح القاتل إنك مجيب كل سامح وأن تصرف عنا الطاعون الله ونبر بالعلم قلوبنا واستحمل بطاعتك وأبداننا وألس من الفتن أسرارنا واشعل بالاتباع أفكارنا اللهم اغفر لنا ما سلف من ذنوبنا واسمنا فيما بقي من أعمالنا اللهم لا تعادنا بسوء أفعالنا ولا تهلكنا بخطايانا اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفصح الأكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس عن دار القرار بحق سيدنا محمد وآل الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين ببركة صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم على سيدنا محمد وبارك وسلم آمين